السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زبائن الكرام، j'espère que vous allez bien وصحة جيدة يا ربي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كالعادة مع promotion جديدة تاع الحد. عندنا هذا العجار ولا السدل ولا كيف يقولوا له تاع دبي، تشيسي الحرة، ها راهو promotion. عندي تاع هذا تاع طبقة، تاع زوج طبقات، تاع ثلاث طبقات وتاع ربع طبقات، كاع ب le même prix ب100,000 كيما راه 100. عندي حبات بركة. كاين تاع واحد، تاع زوج، تاع هز لهم بلال نفهمهم، انا لهذا ما فهمت والو. هذا تاع ثلاثة وتجي فيه ثلاث طبقات. ربعة. هذا ربعة، كاين تاع زوج، واحد وثلاثة. وليها ربعة، يعني ما فهمتش ليها ربعة. ها المهم كاع بنفس ال prix، تاع واحد لا تاع ربعة كيف كيف، ومذبوح العيد العاشوراء كل ب100,000.